السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. هنتكلم عن علاج اليوم، وهو كنز من كنوز الرحمن في الطبيعة. ومثل ما ذكرنا لكم في العلاجات السابقة بأن الله سبحانه وتعالى ما خلق شيء هباء في الأرض. كل شيء خلقه في الأرض من نباتات طبية فيه منافع للناس وللبشرية وللحيوان وللطير لا حصر لها. ولكن الناس بتمشي دائما وراء الأطباء والعقاقير الكيميائية اللي هي بتدمر الكلى والدم والقلب والمعدة والكبد. أما هذه الأعشاب الطبية ربنا أصلا خلقها فيها نسب معينة من الكيميائيات الطبيعية ومن المواد الفعالة. يعني مهما يشرب منها الإنسان، يعني أنت بتأخذها تستخدمها من خلق الرحمن جاهزة. ربنا قدر جواها كل شيء من النسب والمواد الفعالة، فهي ليست مضرة لك. أما صنع البشرية من المواد المقدرة في العقاقير أو في الأدوية التي تباع في المستشفيات، مستحيل إنها تكون مثل النسب الربانية اللي ربنا سبحانه وتعالى خالقها في المواد وفي النباتات الطبية. هذا هو اليانسون النجمي، اسمه اليانسون النجمي القوي الفعال جدا، اسمه اليانسون النجمي. وده أقوى علاج للكحة، لمرض الكحة والبلغم. إن كانت في ناس بيعانوا من الكحة المزمنة جدا، مهما يشربوا من الأدوية الموجودة في الصيدليات فإن الكحة دي ملازمة ليهم، يعني الشهر شهرين أو تمكث معهم شهور. وهذه مشكلة، لأن الكحة هذه تزعج الإنسان ولا يقدر أن يرقد وينام مرتاح ليلا أو نهارا. فاليانسون النجم ده قوي جدا لموضوع مرض الكحة، اسمه اليانسون النجمي، وهو موجود عند جميع العطارين، وهو طيب الطعم وذو رائحة عطرية جميلة جدا. ده يتم غليه ويشرب منه المريض بالكحة والربو والبلغم لمدة أسبوع حتى تزول منه الكحة. هو من أول يوم، من أول مرة تسكن عنده الكحة ويخرج البلغم المتراكم، لأن هذا البلغم هو السبب الوحيد للكحة. البلغم المتراكم هو ضار جدا وبيقتل الإنسان إن زاد عن حده وتراكم ولم يخرج من جوه الجهاز التنفسي. يقتل ويدمر الإنسان، يدمر عنده الرئتين. هذا البلغم لأن هو أصلا يصب عند الرئتين. فاليانسون النجم ده قوي جدا في علاج المشاكل اللي ذكرناها لكم سابقا. يتم غليه ويشرب منه المريض 3 أيام في اليوم، 3 مرات في اليوم، 3 فناجيل أو كاسات أو أكواب، تزول عنه الكحة في الوقت والحال. وانتظرونا في أقوى الدروس العلاجية والروحانية من طب الحكمة، منبع أصول الحكمة. والسلام عليكم ودمتم في رعاية الله.